Bonjour à vous tous. Dans cette vidéo, on va traiter les moyens de financement à long terme. On a déjà les moyens de financement à court terme. On a les moyens de financement à long terme. On a que les moyens de financement ou analyser les moyens de financement à long terme. عندي un besoin ou un achat destiné à l'investissement. ملي كيقول لي باش كنعرف investissement ولا consommation automatiquement ملي كيقول لي بغيت نشري une machine ولا un matériel ولا واحد l'équipement donc c'est destiné à l'investissement. حيت هذيك لا ماشين باش نرومبورسي لا كونتربارتي ولا باش نقدر انني نسترجع فلوسها tout en exploitant هذيك لا ماشين خصني واحد المده طويله بزاف. باش نشري une machine de production خصني ولا واحد لاباراي اندستريال خصني واحد المده طويله ولا خصني واحد المونطون كبير بزاف اللي ما غنقدرش نرجعو بلو رابيدمون. دونك خصني واحد المده طويله باش نقدر نسترجع هذاك المونطون. سي بور سا جو دوا لو فينانسي بار ان موين دو فينانسمون à long terme. Donc les moyens de financement à long terme généralement كاينين جوج. عندنا le forfaitage وعندنا le crédit bail international. اشنا هو le forfaitage واشنا هو le crédit bail international. نبداو بلو forfaitage. الا تبعتوا الفيديو اللي دازت هضرنا فيها على لي سكونت في لي moyens de financement à court terme. هضرنا على لي سكونت والموبيليزاسيون دي créances nées à l'étranger وهضرنا على la facturage. Le forfaitage c'est le même principe que la facturage. الفرق c'est que عندنا في le forfaitage كيكون le plafond ما عندنا كيكون لو بلافون كبير بزاف كنقدر انني نعتمد على هذا الفورفيتاج باش انني نجيب ان مونطون كبير بزاف. وشنو قلنا كنديروا في الفورفيتاج في لا فاكتوراج؟ قلنا كنبيعوا لي زيفي دو كوميرس لاون سوسيتي سبيسياليزي في لاشا ديال لي زيفي دو كوميرس. لو فورفيتاج حتى هي اون سوسيتي سبيسياليزي في الفورفيتينغ ولا الفورفيتاج بيان سور اللي كتشري من عندي لي زيفي دو كوميرس. غير هو الفرق ما بين لا فاكتوراج والفورفيتاج سي كو في لا فاكتوراج ما عنديش ان نومبر ليميتي ولا ان نومبر ديتيرميني ديال لي زيفي دو كوميرس اللي كنبيع لا سوسيتي هذه في لا فاكتوراج. الوغ كو في الفورفيتاج في لي مويان دو فينانسمون ا لون تيرم ما نقدرش نديباسي ماكسيموم 3 زيفي دو كوميرس. لا سوسيتي ما كتقدرش تمشي معايا اكثر من 3 ديال السوسيتي ديال الفورفيتاج ما كتقدرش تشري من عندي اكثر من 3 ديال لي زيفي دو كوميرس. عاوتاني شنو هو الفرق ما بين الفورفيتاج وما بين لا فاكتوراج؟ سي كو قلنا لا فاكتوراج لو بلافون عندنايا كيكون ليميتي الوغ كو في الفورفيتاج ما كيكونش عندي بلافون. نقدر نجيب يكون عندي غير 3 ولا يكون نبيع في السوسيتي دو فورفيتاج ان سول افي دو كوميرس اللي فيه ان مونطون كبير بزاف. ما قدرتش نبيع هذاك لي زيفي دو كوميرس اون سوسيتي ديال لا فاكتوراج في لي مويان دو فينانسمون ا كور تيرم. علاش؟ حيت فات البلافون. دونك هذاك لو مونطون اللي فاتك لي في كوميرس فايت البلافون. دونك الفورفيتاج سي كو اون سوسيتي هي اون سوسيتي اللي كتشري من عندي دي زيفي دو كوميرس ماكسيموم 2 ولا 3 وكيكونوا فيهم دي مونطون كبار بزاف. كيمكنوني انني نجيب ان مونطون كبير بزاف اللي غيمكنني انني سوبورتي ولا انني نكوفري ولا نفينونسي واحد لاشا كي نيسيسيت ان مونطون انورم اللي كبير بزاف باش انني نشري هذيك لا ماشين ولا هذاك لاباراي ولا هذاك الماتيريال ولا هذاك ليكيبمون. Donc tout simplement هذا هو le forfaitage. c'est que كنبيع des effets de commerce maximum 3 avec des montants كبار بزاف باش انني نجيب الفلوس كنبيعهم هذيك لا سوسيتي. وبيان سور حتى هي لا ميم شوز كتحسب كتشد هذاك التوتال ديال هذوك لي زيفي دو كوميرس بثلاثه اللي بعتهم ليها بثلاثه سواء واحد ولا جوج ولا ثلاثه كتشد التوتال ديال هذيك لا سوم كتحسب لا كوميسيون ديالها العموله ديالها وكتعطيني المباقي. سوبوزون كو هذاك لو توتال فيه مثلا واحد 100 مليون غتاخذ هي مثلا واحد 10 المليون تربح وغتعطيني 9 مليون. وكيف ديما حنا كنسهلوا الحساب باش اننا حنا بغينا نفهموا لو برينسيپ. دونك اشنا هو لافونتاج ديال الفورفيتاج؟ سي كو ما كيكونش عندي لو بلافون ولكن لانكونفينيون سي كو ما نقدرش نديباسي 3 ديال لي زيفي دو كوميرس. مثلا الا كان عندي ان كا براتيك وقالوا لي كو عندي مثلا الا كان عندي ان كا براتيك وقالوا لي عندنا هاد لا سوسيتي ديالنا عندها 5 ديال لي زيفي دو كوميرس وفيهم دي مونطون كبار بزاف وقالوا لي شنو هو لو موين دو فينانسمون اللي نقدر نتعامل به. ديجا عندي 5 ديال لي زيفي دو كوميرس فيهم مونطون كبار. دونك اول حاجه بعدا غادي نفكر في لا فاكتوراج. مثلا غادي نقول لا فاكتوراج ما غيخدمش لي. علاش؟ حيت لي مونطون كبار ولا فاكتوراج عندي سي ديجا بلافوني. ولكن كنرجع عاوتاني اللي كياكد لي هاد لا تيوري ولا هاد الاناليز اللي درت انايا سي كو انايا في هاد لو كا هذا مثلا قالوا لي بغيت نشري اون ماشين. دونك هاد لا ماشين دونك كنهضر على لي مويان دو فينانسمون ا لون تيرم كنفكر في الفورفيتاج. ولكن
ولكن انا هنايا عندي ان بلافون اللي ولا عندي لا كونديسيون سي كو انا الفورفيتاج ما يمكنش لي نفوت 3 ديال لي زيفيت كوميرس وانا عندي 5 دونك ما يمكنش نخدم بهذا لو موين هذا دونك ديما دونك خصني نرد البال لهاد لي زانفورماسيون هادو فاش كنكون كنقرا ولا كان اناليزي ولا كنخص تخرج لي زانفورماسيون من لي نوزي ديكزيرسيس دونك كان هذا لو فورفيتاج لو دوزيام موين دو فينانسمون ا لون تيرم هو لو كريدي باي انترناسيونال نفهموا بعدا اشنا هو كريدي باي ونعرفوا par la suite اشنا هو كريدي باي انترناسيونال دونك لو كريدي باي سي تو سامبلومون انا اون سوسيتي اللي محتاج لواحد لا ماشين بغيت نشريها عندها ان مونطون كبير ديك لا ماشين ساويه ان مونطون كبير بزاف دونك غنمشي عند لا بنك غنقول لها تعطيني كريدي البنكه دارت لاناليز ديالها ما تقدرش انني شافت لا سيتوياسيون فينانسيير ديالي شافت البيلون ديالي لقات انني ما نقدرش نسيبورتي ولا ما تقدرش هي تغامر معايا في هذا لو كريدي هذا كتروجت لي الدوسي كتقول لي ما نقدرش نعطيك هذا لو كريدي هذا لا سيتوياسيون فينانسيير ديالي ما عنديش انا لا ليكيديتي اللي غتمكنني انني نشري هذيك لا ماشين وانا بزز مني خصني ضروري نشري هذيك لا ماشين باش نخدم دونك اشنو كندير كنمشي عند اون سوسيتي دو كريدي باي كنقول لها راه بغيت لا ماشين هاد لا ماشين هادي بغيت نشدها بكريدي باي هذيك لا سوسيتي دو كريدي باي اشنو كدير كتكونتاكتي لو فورنيسور كتشري من عنده هي ديك لا ماشين بسميتها هي بسميت لا سوسيتي دو كريدي باي وكتكريها ليا دونك كتكري لي هذيك لا ماشين كنشد انا ديك لا ماشين كنخدم بها وكنبقى كنخلص لي غودوفونس مونسيوال كل شهر كنخلص الكرا ديال هذيك لا ماشين بحال مثلا لي زاجونس ديال لوكاسيون دو فواتور كيشريو مثلا هما 5 ديال كيشريو دي فواتور والناس اللي ما عندهمش القدره باش انهم مثلا يشريو طوموبيلات واحد الوقيته كيحتاج انه طوموبيل باش يسافر ولا باش يقضي بها شي ميسيون ولا شي حاجه ما عندوش لا كاباسيتي باش انه يشري طوموبيل دونك اشنو كيدير كيمشي عند اون سوسيتي ديال لوكاسيون ولا اجونس دو لوكاسيون دو فواتور كياخذ هذيك الطوموبيل كي اكسبلواتيها بوندون لا دوري اللي بغا اون كونتربارتي كيخلص الفلوس الكرا ديال هذيك الطوموبيل سي سا لو كريدي باي دونك كنمشي عند اون سوسيتي انا محتاج لاون ماشين كنمشي عند سوسيتي دو كريدي باي كتشري ديك لا ماشين في بلاصتي انا كتشريها هي بسميتها هي وكتعطيها ليا كان اكسبلواتي بها وكنبدا كنخلص ليها لي رودوفونس مونسيوال دونك هذا هو لو كريدي باي دونك لو كريدي باي كيكون ان كونطرا اللي كيتسمى ان كونطرا دو لوكاسيون avec option d'achat donc غنشرحوا شنو هي الاوبسيون لوكاسيون avec option d'achat donc كتكري لي هذيك السوسيتي دو كريدي باي كتشري ديك لا ماشين كتكريها ليا بوندون واحد لا دوري اكس مثلا 4 سنين ولا 5 سنين سوبوزون نقولوا حنايا 5 سنين دونك بيان سور كو كنسنيو كونطرا فيها لا دوري كنمونسيونو فيها لا دوري بزاف ديال لي زانفورماسيون فيهم لا دوري ولا لو مونطون اللي خصني نخلص دونك ملي كتسالي هذيك الكونطرا ولا هذيك لا بيريود اللي اتفقنا عليها دونك كتكون عندي لوبسيون داشا ماشي اوبليغاسيون اوبسيون داشا دونك ملي كتسالي هذيك الكونطرا عندنا 3 سوليوشن ولا 3 كان اللي نقدروا نديرو سوا لو كان الاول سوا نعاودوا الا حنا كنا محتاجين مثلا ديك لا ماشين سوا نعاودوا ان اوت كونطرا دو كريدي باي نعاودوا نكريو عندها هذيك لا ماشين سوا عاوتاني حنا ما بقيناش محتاجين كنقول لها صافي ها لا ماشين ديالك الله يعاونك دونك كتشد لا ماشين ديالها الكونطرا راه سالات انا ديجا خلصتها في كلشي اللي كتساني غنعطيها لا ماشين ديالها وغنمشي في حالي هذا لو كات الثاني لو كات الثالث عندي الحق انني نشري من عند هذيك لا ماشين الا بغيت دونك كنشريها بيان سور كو ما غنشريهاش بلا فالور دوريجين ديالها حيت ديجا ديك لا ماشين امورطات منها بزاف ديال لا فالور غنشريها بواحد لو مونطون اللي هو قليل اللي غنكون قادر انا بيان سور نكوفري دونك هذا هو لو كا تاع دونك لوكاسيون افيك اوبسيون داشا دونك سوا نعاود الكونطرا الى سالات نعاود نغونوفلي الكونطرا ديال الباي سوا نغيزيلي ملي كتسالي الكونطرا صافي كنمشي في حالي كنرجع ليها لا ماشين وكنمشي في حالي لا مابقيتش محتاجها سوا الا قدرت انني نشري هذيك لا ماشين كنشري كيولي عندي الحق انني نشري هذيك لا ماشين ماشي بزز مني خصني نشريها ولكن اوبسيون غير الا بغيت انا ما بغيتش ما كنشريهاش من عندها هذا هو لو كريدي باي وشنو هو كريدي باي انترناسيونال دونك Le crédit bail international, c'est tout simplement, أنا déjà installé une société installée في المغرب, بغيت نتعامل مع fournisseur puisque كنهضروا على financement et paiement internationaux, donc le fournisseur ديالي il est installé dans un pays étranger, مثلا فرنسا. Donc le crédit bail international خصني déjà نشوف une société de crédit bail اللي غتشري هذيك لا ماشين في بلاصتي. هذيك لا société de crédit bail في هذا le moyen هذا خصها obligatoirement خصها تكون installée dans un pays C. Donc أنا installé في un pays A اللي هو المغرب, le fournisseur un pays B اللي هو فرنسا. La société de crédit bail خصها تكون في un pays différent على المغرب و différent على فرنسا. Une société de crédit bail ما تكونش مغربية
ما تكونش كاينه في المغرب وما تكونش في فرنسا، سواء تكون في سبليون، ميريكان، مكسيك، شي دوله واحده اخرى من غير المغرب وفرنسا. هادشي علاش كنسميوه كريدي باي انترناسيونال، ولكن لو برينسيپ كيبقى لو ميم. كتشري ديك لا سوسيتي دو كريدي باي، كتشري هذيك لا ماشين، كتعكريها ليا، كنخلص لي ريدومونس دو لويي وكنخدم بها. دونك اشنا هو لافونتاج ديال هاد الكريدي باي انترناسيونال؟ سي كو انه كيمكن لينا اننا نكسبلواتيو هذيك لا ماشين بلا ما نخسروا الفلوس. ديجا شكون اللي كيشري لا ماشين؟ ماشي حنايا، كتشريها لا سوسيتي دو كريدي باي. شكون اللي كيخدم بها؟ حنا. دونك كنخدموا بأون ماشين انفيستيسمون ا 0 درهم. دونك سي لا سوسيتي دو كريدي باي اللي شرات لا ماشين، ولكن انا اللي خدمت بها كنكسبلواتي بها. غتقولوا لي كنخلصوا فلوس الكرا، ولكن انا تنخدم بها وكان ديجاجي هذاك الفلوس الكرا. دونك فلوس الكرا راه ماشي هي فلوس لاشا باش غنشري، ماشي هي الفلوس لا فالور دوريجين ديال هذيك لا ماشين. دونك الا شريت اون ماشين ب 100 مليون راه يمكنش نبقى نخلص لهذيك الشركه 100 مليون ديال الكرا كل شهر. دونك ما يمكنش. الا كانت عندي لا كاباسيتي راه غنشري هذيك لا ماشين، نشري 10 ديال لي ماشين ونخدم بهم انا راسي. دونك كنخلص ديال فلوس الكرا اللي كتكون واحد لا فالور اللي هي قليله، كنكون قادر انني نكوفريها انا من خلال الخدمه ديالي. وملي كدوز ديك الخمس سنين مثلا اللي درت في الكونطرا، كنكون جمعت واحد البركه ديال الفلوس، نقدر نشري هذيك لا ماشين، غندخلها غتولي لا ماشين ديالي، غنخلص السوسيتي دو كريدي باي، ولا ماشين غنولي نكسبلواتيها كي بغيت وما باقيش غنخلص فلوس الكرا في لو كا الا شريتها. دونك لافونتاج سي كو هذا الكريدي باي كيمكن لينا اننا نفينونسيو لو بوزوان ديالنا افيك 0 سنتيم، ما كنخسروا حتى درهم. وصلنا دابا لا سالينا دابا لي مويان دو فينانسمون. غنحبسوا سوا شفنا ديجا لي مويان دو فينانسمون ا كور تيرم، اليوم شفنا لي مويان دو فينانسمون ا لون تيرم. شفنا شنو هما لي دوني ولا لي زانفورماسيون اللي خصني نعتمد عليهم بور تروفي لا بون ريبونس في كل كا، ولا شنو هما لي زانفورماسيون اللي خصني نلقى في لو كا ديالي كيتحققوا ليا، ولا لي كونديسيون اللي كيتحققوا ليا في لو كا ديالي باش نقول كو هذا لو مويان هو اللي خدام ليا. دونك نحبسوا لا فيديو ديالنا هنايا. لا فيديو بروشين ان شاء الله غنبداو فيها لي مويان دو بايمون.